السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم حبايبي في كل مكان. معاكم قناة مسك الختام. ترحب بكم. قدم لكم وصفة النهاردة. يعني هي الوصفة دي غريبة شوي. طبعا هي الوصفة عبارة عن تتكلم عن حاجة يعني مزعجة في الرجالة وفي الستات. هي الشخير. طبعا انتوا هتضحكوا لان الموضوع ده محدش طرقه قبل كده كتير يعني. بس انا حبيت القي الضوء عليه شوية عشان برضو نوجد له حل. وعلى فكرة حله بسيط جدا جدا. بس احنا برضو مش عارفين نوصل له ازاي. فانا بطريقة اوريكي ازاي هي سواء الراجل او الست ازاي نقضوا على موضوع الشخير ده اللي ساعات بيزعج من الراجل وساعتين ثلاثة من الست. يعني لما يكون الشخير من الست بيبقى شيء مزعج مش شوية شويتين. لكن اغلب الرجالة طبعا هم ايه بتبقى فيهم موضوع الشخير ده. العلاج بتاعه بسيط جدا جدا. هنعمل ازاي؟ هنبتدي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اولا انا هقول لكم ايه المكونات وايه الطريقة بتاعته وايه هو الاهداف بتاعته. اولا الليمون دي غني بفيتامين سي وهو بيساعد على تخفيض، يعني بيخفض شوية من الشخير ويخلي النوم بعمق دون انقطاع النفس. يعني بيخلي لما انا هقول لكم على الطريقة اللي هعملها لكم بيه ده اللي بيخليه النفس ما ينقطعش اثناء النوم، بيخلي الانسان ينام بطريقة مرتاحة. وبيساعد على الليمون ده اصلا بيساعد على نقص الوزن وتخفيض السمنة. وهي السمنة دي يمكن سبب رئيسي في تشخير سواء للرجل أو الست. لأن الإنسان لما بيكون نايم الطبقات بتاعت الصوت بتلصق في بعضها من كتر الدهون اللي على الجسم، فبتسبب الشخير ده. وساعات بيكون أطفال صغيرة. الأطفال الصغيرة دي برضو ساعات بنلقاها بتعمل صوت كده زي الشخير ده، بتبقى فيها لحمية، واللحمية دي عايزة عملية جراحية. الحاجات اللي أنا بقولها لك دي لو إذا كان ما فيش جراحة، إذا كان مثلا ما فيش لحمية على الجيوب الأنفية، طبعا دي أكيد محتاجة جراحة وطب. لكن الحاجات البسيطة اللي احنا بنتكلم عنها اللي ملهاش أي أعراض جراحية وكده دي علاجها الكلام دي. طبعا الليمون زي ما قلت لك اللي هو ايه فيه فيتامين سي وبيساعد على تخفيض الوزن وبيعمل سبب، يعني ليه سبب كبير في عدم تشخير. بيساعد على النوم مرتاح يعني. نمرة 2 زيت الزيتون. زيت الزيتون دي طبعا مضاد قوي، مضاد حيوي قوي جدا للالتهابات. وليه قدرة كبيرة في تعطيل تورم ممرات الهواء. يعني ايه تورم ممرات الهواء؟ الهواء اللي بيطلع من البني ادم ليه ممرات بيطلع منيه. دي طبعا في لما الانسان بينام اللي بتكون فيه مثلا دهون او في تعب جواه، الممرات بتاعت الهواء دي بتقفل على نفسها كده. اول ما تقفل كده وتتورم ما تبقاش مديه صوت، النفس ما بيطلعش بسهوله من الاحبال الصوتيه بتاعته، بيضغط على بعضه وبيديك الصوت اللي هو ايه بيسمى الشخير. طبعا زيت الزيتون دي بيمنع الموضوع ده خالص، بيخليش ليه اي اثر. طبعا لان زيت الزيتون ده يعني في يعني برضو ده مدرسة بحالها. زيت الزيتون ده مدرسة كاملة. يعني لو حاولنا نشرح ايه فوائد زيت الزيتون للجسم كله مش هنكمل ولا 15,000 حلقة. لان طبعا يكفي ان الزيتون نزل في القرآن وليه فوائد كبيرة خالص خالص. هنعمل ايه؟ الطريقة اللي هنعملها ايه؟ هنجيب زيت الزيتون هنحط معلقة منه صغيرة على كوباية مية دافية. نحط معلقة صغيرة كده اهو على كوباية المية الدافية ده، وهنعصر عليها ليمونة. طبعا الليمون اللي انا شرحت لكم ايه الفوائد بتاعته والطريقة بتاعته. نعصر الليمون عليه وهوريكم. انت عايزة بقى براحتك، عايزة تحليه بالعسل الابيض حليه، عايزة تسيبيه كده اهو برضو كويس. بس برضو انا هجيب لك فوائد العسل. ايه العسل برضو لو انت مثلا هتقلبيه كده اهو هتحليه بمعلقة عسل، عسل نحل طبيعي.
طبعا العسل النحل دي ليه فوائد كبيرة خالص وعديدة. ده بيقوي جهاز المناعة في الجسم، بيساعد على القضاء على الميكروبات، مضاد الالتهابات التنفسية، يعني لو في الممرات التنفسية فيها التهابات برضو بيقضي عليه. بيساعد على يعني ارتخاء العضلات. لما تيجي الإنسان ينام بيعمل ارتخاء للعضلات، بيخليش العضلات مشدودة كده. ليه بيساعد في الحد الأكبر كبير خالص في عدم الشخير. يعني أنت لو حطيتي معلقة، حليتي كوباية زيت الزيتون دي بالمية الدافية والليمون، حلتيها بمعلقة عسل، تشربيها قبل النوم على طول في نفس الوقت. دي يعني اعملي كاس صغير. لو انت مثلا لو كبيرة الكوباية دي، يعني الكوباية دي كويسة بالنسبة لي، لكن انت لو عايزة كاس صغير، المهم ان الليمون والزيت كنت عايزة تحليه بالعسل. طبعا هو العسل ما فيش عسل مش عايزة تحليه، خلاص يبقى الليمون وزيت الزيتون. لكن انت لو حلتيه بالعسل يبقى الفايدة كاملة خالص يعني. وطبعا ده يعني نوع بسيط يعني، حبيت ألقي الضوء عليه، ويا رب يكون ليه فايدة إن شاء الله. وأتمنى لكم نوم هادي ونوم سعيد من غير شخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.